بنتي. عايشك، السلام عليكم، عايشك. وين الكرتوش اللي عندك؟ وليد العثماني، كان تحكي لنا شنو اللي صار لك بالضبط وقت البارح؟ اي. وقت البارح نهار السبت. السبت كنت 4 ودرجين 4:15 هكاك، نعمل في دورية على شريط الحدود تراب تونس، تفتيش وتفقد السيارات والأشخاص، وفما سوق كبير غادي نتاع مازوت ونتاع essence نبيعو فيه غادي. ما تفاجأنا بأربع سيارات كي يعملونا cercle وفيهم أسلحة، فيه كرهبة فيها سلاح ثقيل، فيهم أسلحة خفيفة و groupe de personnes، واحنا أربعة من الناس، يحاولوا انهم طلعوا الأولاد في الكراهب، وكرهبة مشت هيك طلعت بالأولاد. الكرهبة شنو نوعها وليد؟ والله كلهم نوع تويوتا الأكثرية. مش 4x4؟ تويوتا هي. أي. 4x4. 4x4. هيك هايلوكس ولا تويوتا 24. عبوا الأولاد في هذه double porte، عبوهم من التالي وهزوهم باش يدخلوهم ليبيا، و heureusement الأولاد عرفوا كيفاش يخرجوا من الكراهب وهربوا، وانا بقيت داير في ثلاثة كراهب، حاولوا يحبوا يهبطوني على ركيبي في هابط، ضربني بال crosse بتاع الكلاش على راسي، هابط اركع، هابط لوطة، هابط لوطة، هابط عشان كتفوك، وجيت ما حبيتش نهبط، ما حبيتش نعطيه سلاح، يجبد معايا تعارك، داروا فيه، جبدوا لي سلاح وضربوني بكرتوشة في سيفي فزون في طحت في الارض، حطوني وحطيت روحي في الكرهبة، طلعت في الكرهبة من تالي خاطر ما حطونيش، خلوني تطلع وحدك. طلعت سيخي مقسومة ووصلت حتى البلاصة اللي فيهم هما. من الأول عنفونا شوية، ضربوني شيء، من بعد كي مشينا لطرابلس كان معاملة باهية جو. سامحني، معناها شكونهم يا اخي هذوما الجماعة يعني؟ شبه ثوار، ماهمش ثوار، خاطر الثوار كي قابلت في طرابلس عملوا معايا باهي، هذو شبه ثوار ولا هذا اللي يقولوا له طابور الخامسة؟ ولا صحيت ولا ينتموا ما نعرفش شنو، ماهمش ثوار. ثوار خاطر كي قابلوني عملوا معايا باهي، اللي شفتهم في طرابلس عملوا معايا باهي، هذو عباد ما نعرفش شنو بالضبط، juste وكا الحمد لله. هاي وكيفاش باش هما بعثوك لتونس بعديك؟ بعد نسقوا السلطات التونسية والسلطات الليبية ومشي رجعوني لتونس، وصار كيك حبوا يعملوا لي عملية غادي، أنا رفضت. وين، في طرابلس؟ هاي كان في تونس façon، بعد حضروني لازم راس جدير، وراس جدير سلموني للسلطات التونسية، طلعتني ساعتها ساعات. وعمل يعني حالتك كانت خطيرة نتصور ولا؟ إيه، خطيرة شوية. يعني صاير عمل لي الدكتور البنج والعملية ولاباس. يعني سيارة إسعاف نقولوا في حالة كيما هكا وما فماش هليكوبتر، يعني هزتك وكذا وانت مانيش مش تو عفى الله عما سلف، تو سيب مشيت على روحها الحكاية، جينا في هليكوبتر، جينا في سيارة إسعاف، السي وصلنا ولاباس. معنا ماناش مزيان نخدم في السبيطار، كان شي كل شيء. عايشك، انت عليا عاد ما تمشيش. والله عندي عملية تو. OK، عايشك، ربي يفضلك. دكتور، استنى دكتور، كان l'anesthésiste تاعك. المبنج نتاعك. ما نجموش ناخذوا. في الوقت هذيك نعرف كان واحد يتعدى على تونس وكهو، هيك مش ماشي اشخاص تتعدى على تونس، لا يهم فيهم ثوار لا مش ثوار. يعني كان همك معناه انك تحمي حدود الوطن معناها؟ مش كان انا، راهم كلهم راهم. كان جيت تمشي للحدود راهي من طبرقة لتطاوين وتطاوين لبنقردين، راهو بالحق grand max، بالحق واكبر واحد في عمره ناكد لك عمره 27 سنة. هذا الاولاد راهم يخدموا من طبرقة حتى تطاوين ومن تطاوين لبنقردين، اكبر واحد عمره 27 سنة، وشوف الظروف اللي يخدموا فيها وقابلين ويخدموا، و niveau intellectuel راهو مش ناقصين راهو على فكرة، فهمتني، bac plus 1، bac plus 2، bac plus 3، عندنا bac plus 4، ويخدم معاون عادي، واللي يخدم رئيس مركز وكيل وعادي، اللي قابلين ولا لاباس، كل ما يصيرش. نحبوا بلادنا راهو على فكرة، والله نحبوا بلادنا، فهمتني، وفما برشا عباد ما في بالهمش انه في الصحراء نحيوا في العالم لاباس والله. يحبوا يسموه anti-stress، يحبوا يسموه حاجة، ما نسموا فيها بربوينا. الحمد لله. السلام عليكم. زاد شكرا لهم، سهروا معايا، وقفوا معايا، ما قصروش معانا من اللي جا للي روح، كلهم بفرملياتهم، بطبتهم، بمسؤولينهم، بالناس الكل مشكورين الكل، ومشكورة تونس بكلها، واحنا كلنا فدا تونس. ان شاء الله. ويا ربي يهنينا. باهي، كيفاش كي سمعت الخبر معناها ولدك تضرب؟ كما كل كذا؟ ام تسمع اخبار، كما كل ام، كل ام تحس الاحساس. لو تسال كل ام، كل ام عندها الاحساس على ولدها، كل ام هي القطوسه كده كيف اولادها هربت بهم وشقت بهم نار، فما بالك انت ولدك. انا كنت مستعدة باش نمشي ليبيا على ساقيا، مش باش نمشي. ان شاء الله لاباس، ان شاء الله لاباس، ان شاء الله ما عنده. بروفيسور منذر مبارك، كان نعرف الحالة الصحية نتاع وليد العثماني، كيفاش جا وتوا ça va؟ كيفاش حالته الصحية حاليا؟ وليد عثماني جاء ساقه عند كسر من جراء الكرتوشة في ساقه بعيد تقريبا متر ولا 2 متر، يضرب à bout portant ساقه اليمين، عنده كسر مفتوح، احنا نقولوا fracture ouverte في l'orthopédie، في ال tibia وفي ال péroné، محشش شوية مع فتحة من الداخل ومن برا، بقعة الدخلة نتاع الكرتوش وبقعة الخرجة نتاع الكرتوش، orifice d'entrée و orifice de sortie. دخلناه مباشرة كيما شفت معناها البيت العملية باش ربحنا شوية وقت، خاطر déjà هو خسر شوية وقت بعد الضربة، وعملنا له عملية تاع تنظيف ونتاع تثبيت، fixateur externe في ال tibia و brochage في ال péroné. والحالة الصحية بتاعه ما فيش حاجة خطر على حياته، خاطر حياته لاباس، وساقه يلزم شوية وقت باش تلحم، ولازم شوية وقت، وإن شاء الله ما فيهاش مخلفات ومضاعفات. إن شاء الله هو لاباس، صار حظه لاباس، هو معنوياته باهية وعنده عزيمة باهية، وإن شاء الله يعاونوه، ونتصور ما تقعدش برشا مخلفات إن شاء الله. تقول لك هيك شهرين، 3 شهور ان شاء الله، اكثر؟ fracture ouverte de jambe في البقعة هذيك بالضبط كرتوش، minimum 6 mois باش يلحم على قاعدة معناها ويرجع. يرجع لاباس. لا لا، هي كسر عادي معناها، في واحد طاح من الدروج شهرين ثلاثة، مش كسر بكرتوشة وبقعة معناها حساسة. نتصور 6 شهور إن شاء الله يرجع لمؤهلاته، وإن شاء الله ما تقعدش مضاعفات إن شاء الله. OK، merci docteur. مرحبا بك. الاندفاع نتاعنا وحبنا للوطن، هذا اكثر، هاو باش نجاوب. الاندفاع نتاعنا وحبنا للوطن، نحب نحميو بلادنا بروحنا بديت. سامحني، الاسم؟ محمود تومي. سي محمود التومي، ميرسي. الحكومة الحالية ما تاخوش موقف حازم، حازم بأتم معنى الكلمة، على خاطر نحن نقوم بواجبنا، ما عندناش حتى خلفيات، ما عندناش حتى مرجعية، ما عندناش حتى أحزاب معينة ننتمي لها. احنا مواطنين عاديين نخدموا على رواحنا، اولاد البلاد هذه ونغاروا عليها ونحبوا نخدموا على رواحنا. اذا كان احنا تتواصل علينا الاعتداءات هذه، شيء ما يتصدقش. زملائنا اللي مضروب بكرهبه مضروب، واللي مضروب بالكرتوش، واللي مختطف، واللي بنات صاير فيهم. واللي يدهسوا عليهم معناها في المراكز نتاعهم بالكراهب. بالكراهب، والمراكز المحروقه، والمراكز والمراكز اللي خرجوا منها في المجرمين بالسيف وكل شيء. ربي يهدي، نقولوا حتى شيء. يعني شنو تراشي اللي السلطات؟ ان شاء الله القادم افضل وكهو. ان شاء الله تقولي مع ان شاء الله. جديد. بالوعي نتاع المواطنين، ان شاء الله القادم افضل. ان شاء الله.